ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ ان شاء الله النهارده بنبدا في كورس ال CSS. طبعا ده جزء من الكورس بتاعنا. احنا متفقين ان احنا هناخد HTML. خلاص شرحناها وخدنا فيها كل حاجه. اعتقد ان احنا بقالنا فيها بتاع 10 سيشنز كده شغالين فيها. شرحنا كل حاجه تقريبا. النهارده بقى احنا نبدا ان شاء الله في كورس ال CSS. خليني بس الاول اديك كام معلومه كده عن اللغه نفسها. لغه CSS هي اختصار لكلمه كاسكيد ستايل شيت. تمام. طبعا انا زي ما اتفقنا برضه في اول الكورس، انا ما بحبش الترجمه. يعني فكره ان احنا نترجم كل حاجه في البرمجه دي انا ما بحبهاش. تمام. طبعا انا شرحت الكلام ده كله في الحصه اصلا يعني، بس انا براجع معاك كده بسرعه. طيب، ده مبدئيا سي اس اس دي اختصار لكلمه كاسكيد ستايل شيت. وافتكر برضو بالمره ان ال HTML هي اختصار لكلمه هايبر تكست مارك اب لانجوج. دي معلومه ليك يعني. تمام. خلي بالك، قد يبدو ليك ان المعلومات النظريه دي مش مهمه او ان الكلام ده مش مهم، لكن صدقني لما بتخش اي انترفيو لو حب يوقعك بيوقعك بالحاجات دي. تمام. طيب، اللغه دي ايه لازمتها؟ يعني بنستفيد منها ايه؟ اللغه دي بتعمل حاجه اسمها فيجوال ايدز. يعني ايه فيجوال ايدز؟ بتعمل الوان، بتعمل الخط الكبير والصغير، بتعمل الانتقالات اللي جوه الصفحه، مش عارف إيه الحاجات اللي هي ايه، كلها بتعمل شكل حلو بس. تمام. طيب، في حاجه، انا محتاج ايه عشان اتعلم لغه سي اس اس؟ انت محتاج حاجه مهمه جدا في الاول كده، وهي انك تكون متعلم HTML. ايه ده، هو اجباري؟ اجباري. ليه؟ لغه سي اس اس هي لغه دورها تنسيق الكود اللي انت كاتبه بال HTML. يعني انت المفروض بتكون كاتب كود بال HTML، وال CSS بتخلي شكله حلو، بتخلي شكل الكود ده حلو، شكل النتيجه دي كويس. بس انت مش هتخلي شكل النتيجه مش موجوده اصلا. فانت اول محتاج تتعلم ال HTML، ومحتاج تكتب كود بال HTML، وبعدين تيجي تزينه بال CSS. تمام. فانت اول حاجه واهم حاجه انك محتاج تعرف CSS. طبعا محتاجين البرنامج اللي احنا فيه ده اللي هو الفيجوال ستوديو كود، ومحتاج يكون عندك كروم وانترنت. وطبعا الحاجه اللي انا دايما بقولها، اعمل سيرش على طول. ما تكتفيش بالمعلومات اللي انا بشرحها في الكورس بس، لانها مش معلومات كامله. انا مش هعرف اديك اللغه كامله، مش عشان ببخل عليك او حاجه، بس بكل بساطه خالص. انت وانت بتحط منهج الكورس ده، انا بشوف الحاجات اللي من وجهة نظري مهمة جدا وحابب ان احنا نستخدمها كتير. ممكن تكون في حاجات فلتت مني انا ما حطيتهاش، حاجات انا اصلا شخصيا ما اعرفهاش، عادي جدا. فاعمل سيرش على طول. تمام. آه بس كده. طيب، انا كده ده كلام نظري شوية انا عارف. احنا هنذاكر ازاي؟ الناس اللي بتحضر معايا الكورس، انت المفروض بتحضر السيشن عشان بعمل قدام عينك. بعدين بتشوف الفيديو اللي انا المفروض بصوره دلوقتي قدامك ده، وبعدين بتعمل التاسك الصغير اللي انا بديهولك. تمام. تعالى بقى كده نبدأ، يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما اتفقنا من شوية، لازم عشان أكتب كود CSS لازم أصلا أكون عارف HTML. فأنا فتحت فايل جديد خالص أهو، هكتب فيه أكواد الأول بال HTML وبعدين أرجع زينا. خلينا بس نكون متفقين على تريكاية كده هقولها لك. طبعا أنا مرضتش أقولها في أول الكورس لأن إحنا المفروض بنجرب وبنتعلم حاجات كتير. إيه هي؟ إحنا متفقين إن أي كود HTML بيتكون من 3 حاجات. كلمة كود HTML نفسه، وبعدين head وبادي، صح كده؟ يعني HTML كده الكود الكبير، وجواها بيكون فيه head وبادي. طب احنا دلوقتي كمبرمجين مثلا شغالين، تفتكر ان هقعد كل مرة اكتب HTML opening tag و closing tag، وبعدين اكتب الهيد واحط جواها كود الميتا والتايتل، وبعدين افتح البادي واحط جواها مش عارف ايه؟ تفتكر انا ككريم هبقى حابب ان انا افضل اعمل كده كل مرة؟ ما انا أصل انا هفضل اشرح كل حصة موقع، هافضل كل حصة أعمل الكلام ده؟ أكيد لأ. في تريكاية بتسهل عليك الدنيا دي شوية، بتقسم لك الكود كده بسرعة لهيد وبادي بسرعة جاهزين، فيهم تايتل جاهز بس تعدل عليه، زي عارفين إيه، زي اسطمبة ثابتة كده. طيب إيه الطريقة دي؟ بص يا سيدي، أنت بتيجي عندك في الكيبورد بتدوس شيفت ورقم واحد كده بالمنظر ده كده، هو بيروح عامل لك علامة تعجب. حلو. وبعدين هتروح دايس على زرار تاب اللي هو عندك في الكيبورد، دوس عليه كده. بص اللي حصل، راح على طول مقسم لي الكود بتاعي لوحده كده. راح عامل لي دوك تايب HTML. بالمناسبة كلمة دوك تايب دي بتعرف الكمبيوتر انك شغال بلغة HTML الاصدار الرابع. HTML دي في من قصدي الاصدار الخامس، معلش. HTML دي في منها اصدار رابع واصدار خامس، احنا حاليا في الاصدار الخامس. فهي بتعرفك ان انت بتعرف الكمبيوتر انك شغال في الاصدار الخامس، بتخليه فاهم انت شغال في انهي اصدار. طب لو ما كتبتهاش هيحصل حاجة؟
أحيانًا بالنسبة لك كواحد لسه مبتدئ مش هتحس بفرق أوي، بس هي بتعمل طبعًا، بس مش مهم تعرفها دلوقتي. طيب ماشي. طيب خلاص إحنا عرفنا الdoc type دي بتعمل إيه، وخلاص مقسّمها لي head وbody وده كود الميتا لو فاكرينه، والأرقام بتاعة الميتا دي أنا شرحتها لكم قبل كده في مرة لو فاكرين، والtitle أهو. طبعًا أنا هاغيّر الtitle ده مثلًا هاخلّيه infinity مثلًا، أي حاجة طبعًا يعني، بس أنا هاسميه infinity بالمنظر ده كده. ده كود الhead وكود الbody أهو بالمنظر ده، فاضي طبعًا بس يعني فيه كود body تمام. طيب هو قسّمها لي كده بالمنظر ده. معلش الأول تعالوا أمّا أحط كده شوية حاجات في الbody عشان أتكلم عنها شوية، تمام. تعالوا كده أنا مثلًا هاحط جوّه الbody أي حاجة بقى، هاحط مثلًا هاحط H1 مثلًا، أحط H1 كده. طبعًا أنا باحط أمثلة عشان بس هاشرح عليها حاجات. واحط جواها مثلًا أي حاجة بقى welcome to infinity store مثلًا، welcome to infinity store بالمنظر ده كده. وعايز ثواني أفتح فوق كده، أحط شوية حاجات تانية وأنزّلها كتير. هاعمل مثلًا كود paragraph بالمنظر ده كده، وأحط جواه مثلًا أي حاجة بقى. هاقول مثلًا إن إحنا هنا شركة دعاية وإعلانات مثلًا أو ماشي we are an we are أو we make you ما هاقول لك على حاجة، إحنا هنكتب كلمة كده تكون slogan مثلًا we make your future. إحنا بنعمل مستقبلك simple مثلًا، إحنا بنعمل مستقبلك بسيط، أي حاجة طبعًا. أنا باكتب أي مثال عشان عايز أجرّب عليه بس شوية حاجات كده، تمام. أنا هاخد الباراجراف ده copy كذا مرّة. طبعًا عشان آخد حاجة copy لو فاكرين كنت بادوس alt وshift وعايز آخدها copy لفوق، بادوس سهم لفوق، لو عايز آخدها copy لتحت بادوس سهم لتحت. أنا هاخدها copy لتحت، بصوا أهو، خدتها كذا مرّة، تمام. خلاص ماشي ده كلام عادي طبعًا بالنسبة لك أنت عارفه. طب أنا يالّا بقى عايز أحط أكواد CSS أعمل إيه؟ بُص يا سيدي، مبدئيًا عشان تنسّق الصفحة بتاعتك عندك 3 طرق مش طريقتين كمان. أول حاجة أنت ممكن تيجي جوّه الbody، خلّي بالك ممكن تيجي من جوّه الbody كده وتكتب كود اسمه style أهو بُص اسمه style بالمنظر ده كده أهو، ده كود اسمه style تمام. طيب وبعدين باعمل فيه إيه بقى؟ بنعمل الكود اللي اسمه style ده ممكن أكتب جواه أوامر CSS عادي، مش مهم تعرف بتتكتب إزاي، بس أنا ممكن أكتب جواه كل الأوامر بتاعة الCSS. طيب ده الحركة دي إنك تعمل كود جوه أكواد الHTML كود اسمه style وتكتب جواه الأكواد بتاعتك ده، الحركة دي اسمها إيه؟ الحركة دي اسمها inline ثانية هاكتبها لكم أهو، هاعمل لكم comment هنا كده عشان بس تبقوا عارفينها comment أهو بالمنظر ده كده أهو. طبعًا أكيد أنتم فاكرين الcomment أكيد مش محتاج أفكّركم بيه يعني. طيب الحركة دي اسمها إيه؟ اسمها internal style internal style بالمنظر ده كده. يعني إيه internal style؟ يعني تنسيق داخلي. يعني إيه برضه؟ يعني أنت عمّال تنسّق في الكلام ده وتلوّنه وتكبّره وتصغّره والحاجات دي من جوّه الكود بتاعك، من جوّه كود الHTML بتدّي الأوامر بالتكبير والتصغير والأوامر والحاجات زي كده. طيب ماشي، عندي سؤال، هل الطريقة دي فعّالة وكويسة؟ بصراحة لأ، أنا حبيت أعرّفها لك كمعلومة ليك، لكن إحنا مش هنشتغل بيها. ليه؟ ليه مش فعّالة وكويسة؟ في العادي لمّا بتيجي تشتغل أنت على موقع أو حاجة زي كده مع شركة كبيرة أو على موقع كبير أصلًا، غالبًا مش نفس الشخص اللي بيشتغل على الHTML هو اللي بيشتغل على الCSS، ولو هو كان نفس الشخص فأنت مش بتسلِّم الموقع بتاعك للعميل وهو ياخده منّك ويمشي، لأ، هو بيخش يقول لك أنا مش عارف ده مش عاجبني، ده عايز أعدّله، ده مش عارف المفروض يبقى كذا، ده مش عارف إيه، بتلاقي نَفْسك عندك تعديلات كتيرة جدًا العميل بيطلبها منّك، تمام. طيب إيه المشكلة في كده؟ المشكلة إن العميل لو طلب منّك تعديل في أمر CSS مثلًا، أنت مكتوب قدّامك حاليًا كده أكواد بالCSS وأكواد بالHTML، هتعاني جدًا عشان تلاقي الغلطة اللي أنت عملتها وعايز تصلّحها للعميل بتاعك، هتعاني أوي عشان تعرف تصلّحها. لإن أنت مش عارف مين في دول HTML ومين CSS، وحتى لو أنت عارف بس هتفضل معاني إنك عمّال تدوّر سطر، سطر عمّال تقرأه.
إن الكودين داخلين في بعض، فدي حاجة إحنا مش بنحبها كمبرمجين يعني، مش بنحب إن تبقى أكواد الCSS مكتوبة مع أكواد الHTML في نفس الفايل، بصراحة إحنا بنحب إن كل حاجة تكون موجودة في مكان، كل حاجة في مكان لوحدها يعني. طيب بنعمل كده إزاي بقى؟ نعمل إزاي كل حاجة في مكان لوحدها؟ بُص يا سيدي، هتيجي هنا في المكان ده لو فاكرينه كنا استخدمناه في أول الكورس، وهتعمل فايل جديد خالص، بس بدل ما هو هيبقى .html هيبقى .css. أنا مثلًا الفايل اللي أنا باشرح فيه الHTML اسمه كريم، اسمه كريم.html. أنا بقى هاعمل الفايل اللي هانسّق بيه الكلام هاسميه كريم برضه بس .css عشان الكمبيوتر يفهم إن أنا باكلمه بلغة أهو. جاب لي مكان جديد أكتب فيه الأكواد بس بدل ما هو .html بقى .css. اتفقنا؟ طيب ماشي، حلو أوي. طيب إحنا الحمد لله معانا فايل HTML هو بنكتب فيه الأكواد، ومعانا فايل CSS باكتب فيه أكواد تانية عشان نحسّن الكلام. أول سؤال هييجي في دماغك لو أنت مركّز يعني، هو إزاي أنا هاربطهم ببعض؟ طب أنت كنت عامل لي هنا كود الstyle، خلاص هو الstyle أصلًا جوّه كود HTML فأكيد الأوامر اللي هنا هتمشي عليه، ماشي. لكن دلوقتي ده فايل لوحده وده فايل تاني، هاربطهم إزاي ببعض؟ عايز حد يعني لو كده وقّف الفيديو دقيقة وفكّر فيها، فكّر إزاي أنا ممكن أربط الاتنين دول ببعض. أنا غالبًا هاكون سألتها لكم أصلًا في الsession بس فكّر فيها. في حالة إنك وقّفت الفيديو دقيقة وفكّرت فيها فعلًا، فخلّيني أقول لك إن أنت بتعمل حاجة اسمها link، كود اسمه link. طيب كود اسمه link ده بيعمل إيه؟ هيربط حاجتين ببعض. طب إزاي باعملها؟ أنا باجي جوّه الhead. طب اشمعنى اخترت الhead؟ لإن الكود جوّه الhead مش مهم للعميل بتاعك إنه يشوفه. أنت العميل بتاعك أكيد مش مهتم إنه يعرف إن الفايل اللي أنت بتكتب فيه أكواد CSS اسمه كريم.css. أكيد هو مش مهتم بمعلومة زي دي، فبالتالي المفروض نحطها جوّه الhead. طيب أنا هاعمل إيه؟ أنا باكتب كود اسمه link أهو، link بالمنظر ده كده link، وبعدين باكتب إيه بقى بُصّوا، باكتب href عادي خالص زي اللي كنا بنعمله في HTML بالضبط، link href يساوي وعلامتين تنصيص كده، وبعدين باكتب جوّه علامتين التنصيص دي اسم ملف الCSS اللي أنا بانسّق بيه الأكواد. طب أنا عامل ملف الCSS اسمه إيه؟ الملف بتاعي اسمه كريم.css. هاجي هنا كده واكتب جوّه علامتين التنصيص دول كريم.css بُصّوا أهو كريم.css بالمنظر ده. كده أنت بتقول له إيه؟ إن اربط صفحة كريم.css بالصفحة بتاعة الHTML دي، فكده أي أمر يخش في الCSS هتنفذه هنا. تمام؟ تمام. هُم إيه العلاقة بينهم؟ كلمة relation معناها علاقة، اختصارها كلمة rel دي. هي مش الCSS دي الصفحة أو الحاجة اللي أنا هانسّق بيها الكلام؟ عشان أنسّق الكلام في حاجة اسمها style sheet بالمنظر ده كده، أهو. طيب يعني إيه؟ يعني الCSS دي صفحة تنسيق كلام، صفحة هالوّن وهاكبّر الكلام وأصغّره والحاجات اللي زي كده، تمام؟ أهو بالمنظر ده كده، تمام؟ على فكرة الrelation دي ما لهاش أي لازمة خالص، يعني أنت عايز تحطها أهلًا وسهلًا، مش عايز برضه أهلًا وسهلًا عادي جدًا. بُصّوا، وهنا بيقول إن الrel دي هي attribute بيعمل علاقة بين الصفحتين أو الموقعين اللي أنت عاملهم أو الفايلين اللي أنت عاملهم، فايل HTML وفايل CSS بس تربطهم ببعض، تمام؟ طيب خلاص عرفنا الفكرة دي خلاص كود اللينك. أنا كده قُلت للكمبيوتر إن أي حاجة كريم.css تتعمل فيه تتنفذ هنا، يعني إيه؟ يعني أنا دخلت هنا كده في كريم.css اللي هو صفحة التنسيق ونسّقت أي حاجة أو حطيت أي أمر، التنفيذ بتاعه هيكون في كريم.html. تمام كده؟ طيب معلش تعالوا بس نوقّف ثانية أورّيكم صفحة كريم.html دي حاليًا عاملة إزاي. دي صفحة كريم.html أهي، صفحة عادي جدًا فيها welcome to infinity store وفيها الكلام ده اللي أنا خدته copy كتير ده عشان يعني إيه، هاشرح عليه حاجات كتير، تمام. تعالَ بقى يالّا نروح أنا عايز يالّا أنسّق الباراجرافات دي، شايفين الباراجرافات دي كده كلّها، أنا عايز أنسّقها، عايز أخلّيهم كلّهم مثلًا لونهم أحمر، مثلًا طبعًا ده حاجة من عندي يعني. هاجي هنا كده في كود الCSS، خلّي بالك من الحركة دي، خلّي بالك من اللي أنا هاعمله ده. أنا عايز أنسّق إيه، عايز أنسّق الباراجرافات صح كده؟ حلو، أنا باعمل إيه، مش الباراجراف ده الكود بتاعه اسمه B، الكود بتاع الباراجراف اسمه B أهو بالمنظر ده كده، أنا باجي هنا في الCSS وأروح عامل إيه، باكتب له كده، باكتب له B وافتح قوس جديد أنت أول مرّة تشوفه. القوس ده بيتفتح إزاي، باكتب shift وحرف الجيم بالمنظر ده كده، B وحرف الجيم، حلو.
وانزله سطر تحت كده عادي، انزله كام سطر كده تحت اهو. بصوا بقى كده معايا، انا عايز اخلي لون الكلام في الباراجراف لونه مثلا احمر. تعالوا نجربها مثلا. اعمل كده ازاي؟ بص يا سيدي، في كود اسمه color اهو، color بالمنظر ده كده. بعد ما بتكتب الحاجه اللي انت عايز تغيرها، انت هنا جاي تغير اللون، فعندك كود اسمه color. حلو. وبعدين هتروح عامل نقطتين فوق بعض كده. طب بيتعملوا ازاي دول؟ بتدوس شيفت وحرف الكاف في الكيبورد، شيفت وحرف الكاف في الكيبورد، اللي هو الزرار اللي جنب حرف ال على طول اهو. وبكتب كلمة ريد، طبعا عشان عايز لونها احمر انا حر. وبعدين بدوس على حرف الكاف من غير اي حاجة، من غير شيفت كده. تاني تاني. انا عايز اغير لون، عايز اغير لون الكلام، هكتب كلمة color. مش انت عايز تغير لون، اكتب كلمة color وبعدين شيفت وحرف الكاف كده عشان تقول له اللون هيبقى ايه بقى. انا مثلا عايز اخليه بلاش ريد كمان، اخليه بلو. يلا انا غيرت رأيي، بلو بالمنظر ده كده. خلصت، خلص الامر بتاعك، خلص الامر بتاعك. هتروح دايس شيفت معلش، خلص الامر بتاعك، هتروح انت دايس حرف الكاف بس كده من غير شيفت. في مشكله كده يا جماعه؟ تعالوا نروح نشوف المشكله اللي هتحصل دلوقتي. بصوا كده معايا يا جماعه، ايه اللي حصل؟ كل الباراجرافات بقى لونها ازرق، بس انا ما كنتش عايز كده. انا كنت عايز اول باراجراف بس يكون لونه ازرق. ايه اللي حصل؟ ده لونهم لي كلهم ازرق، فدي مشكله. تعالوا بقى نشوف كده هنعمل ايه في المشكله دي. انا عايز اقول للكمبيوتر او للموقع ده اللي انا شغال فيه ده، بص لا انا عايز الون الباراجراف ده اللي هو ده بس كده، والباراجراف ده كمان بس، يعني عايز الون الباراجرافين دول بس. اعمل كده ازاي؟ بص يا سيدي، طالما انت عايز تحدد حاجه معينه، اصل انت غالبا بتكون كاتب في الموقع بتاعك 10000 باراجراف، باراجرافات بالهبل. طبعا مش بيكون فيهم نفس الكلام، بس بتكون كاتب باراجراف تكتب فيه كذا، وباراجراف تاني تكتب فيه كذا. كل مره بتكتب باراجراف فيه كلام مختلف. بالكود اللي انت عامله ده، انت كده بتقول للكمبيوتر ان اي كود، اي حاجه مكتوب فيها باراجراف، اي كود باراجراف لونه ازرق. بس ده مش اللي انا عايزه. انا عايزه نلون لي دي ودي بس. اعمل كده ازاي؟ بص يا سيدي، طالما انت عايز تلون حاجات معينه، هتيجي هنا كده عند الحاجات اللي انت عايز تلونها دي، وبتعمل كود بال HTML اسمه كلاس. تيجي هنا كده قبل ما تقفل الكود وبتعمل كود اسمه كلاس بالمنظر ده، كلاس يساوي وعلامتين تنصيص، وبتسميه اي حاجه. طب الكلاس ده بيعمل ايه؟ ده بس بيميز الباراجرافات دي. انا مثلا ككريم هسمي الكلاس ده مثلا في اي بي اهو. انا عايز الون ده، وعايز كمان ده كده يتلون، يبقى الكلاس بتاعه مثلا في اي بي هو كمان اهو. في اي بي اعمل كلاس. طبعا برضه دي امثله، انا مش لازم اكون عايز الون دول بالظبط يعني، بس انا بفهمك الفكره بس. في اي بي كده اهو. وعايز كمان ده كمان يكون في اي بي اهو، الكلاس بتاعه في اي بي برضه. حلو كده. انت بتقول للكمبيوتر ايه؟ بص يا سيدي، ان الباراجراف اللي هو كلاس في اي بي ده، الباراجراف ده كده، والباراجراف ده كده، دول كده، والباراجراف اللي فوق ده كمان كده، التلاتة دول بس مع بعض هم اللي قرايب، هم دول اللي شبه بعض. طب وبعدين يعني استفدت انا ايه بقى؟ هتيجي هنا كده، بدل ما انت كنت كاتب كود ان الباراجرافات كلها يكون لونها ازرق، لا، هعمل كود هوريه لك اهو. هعمل كود اسمه دوت في اي بي. ايه دوت في اي بي ده؟ بص يا سيدي، مش انت عايز تلون الكلاس اللي اسمه في اي بي بس؟ انت عايز تلون الكلاس اللي اسمه في اي بي، يعني انت عايز تلون الباراجرافات دي بس، ده وده اللي هو ده وده كمان بس كده. حلو. تعالي هنا كده، طالما انت عايز تقول اسم الكلاس بتكتب دوت في اي بي كده بالمنظر ده. طبعا مش دوت في اي بي، هي مش ثابته، انا عشان سميتهم في اي بي. وافتح القوس بتاعي شيفت وحرف الجيم بالمنظر ده كده، وانزله لتحت. انا بقى عايز الون دول احمر مثلا. تعالى نعملها كده، هكتب كلر اهو، وبعدين شيفت وحرف الكاف، واكتب اللون ريد مثلا. طبعا احمر يعني ريد مش محتاجه يعني. وبعدين هدوس على اكتب حرف الكاف بس كده من غير اي حاجه. حلو. طيب تعالوا نشوف اللي حصل بقى في الموقع بتاعنا كده. بصوا كده معايا اهو، لون لي الباراجراف ده بالاحمر، وده كمان بالاحمر اهو، وده كمان بالاحمر. بصوا كده عليهم اهو، ده احمر ده احمر وده احمر. طب وبقيه الحاجات لسه ازرق زي ما هي، ما اتغيرتش. ما خلاص بقى، احنا خلينا دول كده ما عادوش تبع نفس العيله، دول كده بقوا معايا لوحدهم اصلا. ده وده وده لوحدهم كمان، مش اي علاقه ببعض. في مشكله كده يا جماعه؟
يبقى عشان اخلي حاجات ليها علاقه ببعض بعمل حاجه اسمها كلاس. تعالوا نتعلم كود جديد ونستخدم برضو الكلاس. بصوا، انا عايز الباراجراف ده اللي انا واقف بايدي عليه ده، وعايز الباراجراف ده كمان، وعايز الباراجراف ده كمان يكون حجمهم اكبر من بقيه الباراجرافات. اعمل كده ازاي؟ برضه هاجي هنا في ال HTML نفسه، احنا هنا في كود ال HTML على فكره هعمل كود اسمه كلاس المنظر ده كده اهو. هسميه مثلا، هسميه بقى كلاس، احنا طبعا اسم مختلف عشان يبقى مختلف عن التانيين. هسميه مثلا هسميه ايه؟ هسميه انفينيتي برضه، اي حاجه انفينيتي على طول مش محتاج اهو. وهعمل ده كمان انفينيتي، هعمل هنا كلاس انفينيتي. طبعا لازم يكون نفس الاسم بنفس ترتيب الحروف انت بتكتبه، خلي بالك انك لو غلطت مش هيحسبهولك اهو. كلاس برضو انفينيتي بالمنظر ده كده. انا بقى عندي 3 باراجرافات باسم انفينيتي، 3 كلاسات باسم انفينيتي. هاجي بقى هنا كده واعمل الكلاس الجديد اللي انا عايز اكبره ده. هكتب دوت كده، معلش انا اسف، دوت وانفينيتي اهو. دوت انفينيتي بالمنظر ده كده ايوه. بس بدل ما اخلي لونهم بقى اخضر والكلام ده، لا انا مش عايز اخلي لونهم اخضر، لا ده انا عايز اخلي حجم الخط فيهم كبير. عشان تكبر حجم الخط في كود اسمه فونت سايز اهو. بصوا فونت سايز اهو، بكبر حجم الخط بيه اهو. فونت سايز، وبتعمل العلامتين اللي هم شيفت كاف دول، وبكتب هنا بقى حجم الخط بتاعي. اعمل هاك من الاول خالص اهو، بص كده معايا. هيجي هنا كده واكتب فونت فونت وشرطه. الشرطه دي بتكتب هي العلامه اللي بعد زائد على طول. فونت سايز كده المنظر ده اهو. وبعدين بروح عامل شيفت كاف واكتب الرقم بتاعي بقى. انا عايز حجم الخط ده يكون كبير، طبعا انا مش حافظ الارقام، انت بتقعد تجرب لغايه ما تلاقي الخط معاك مناسب شويه. انا مثلا هعملها 40. خلي بالك في الكمبيوتر الخط بيتحسب بوحده قياس اسمها بكسل، فانا هكتب 40 بكسل بالمنظر ده كده مثلا. طبعا 40 بكسل ده مثال عشان بس يظهر لك خط كبير قوي، تمام. وبعدين هقفل الكود بتاعي بحرف الكاف بالمنظر ده كده، جميل كده. وبالمره هخلي اللون بتاعها جرين اهو، لونها اخضر كمان بالمره، كود الكلر اللي انتوا لسه واخدينه فوق اول مره كده. تعالوا نشوف النتيجه. بصوا كده اهو، لون لي ده وده وده باللون الاخضر ده مبدئيا. ثانيا كبرهم لي عن بقيه البراجرافات. ليه؟ لان انا حددت حجم خطهم من مكان. طبعا 40 بكسل ده رقم كبير جدا على فكره. يعني انت في العادي ده مثلا كاتب باراجراف مثلا 15 10 عادي يعني، لكن ده 40 رقم كبير، تمام، خلي بالك. طيب سؤال بس صغير. هو احنا كده باللي احنا بنعمله ده، اللي احنا عاملين ملف لل CSS وملف تاني لل HTML، احنا ربطناهم ببعض خلاص بكود اللينك اللي انت لسه عامله من شويه ده، اللي هو ده كود اللينك ده. احنا ربطناهم ببعض ماشي مفيش مشكله. لكن الحركه دي اسمها ايه؟ انت قلت لي لما كنت بكتب هنا جوه البادي كود اسمه ستايل، قلت لي ان ده اسمه انترنال ستايل. طيب لما تعمل ملف HTML وملف CSS، ده حاجه اسمها اكسترنال ستايل، تنسيق خارجي. بتعمل ملف التنسيق بره وتربطهم ببعض، تمام. طبعا ده افضل حل. عشان مثلا العميل اعترض معاك على الالوان بس، هتروح جاي هنا في ملف السي اس اس وتعدل اللي هو عايزه. لا ده معترض على الكلام نفسه، تروح جاي في الاتش تي ام ال ومعدل له الكلام. النظام في الشغل اهم حاجه، دي اهم قاعده في البرمجه، نظم شغلك، تمام. طيب احنا كده الحمد لله خدنا ال لون الكلام وخدنا الفونت سايز. تعالى اما نتعلم حاجه جديده سوا. إيه هي؟ انا هاخد الباراجرافات اللي هي باسم كلاس انفينيتي دي، وعايز اعدل عليها كمان تعديل. عايز تعمل ايه يعني؟ عايز احط لهم لون في الخلفيه، لون في خلفيتهم هم نفسهم. اعمل كده ازاي؟ بص يا سيدي، عشان اعمل لون في الخلفيه، عشان اعمل لون في الخلفيه انا بعمل حاجه اسمها باك جراوند. باك جراوند يعني خلفيه اصلا. باك اهو، يعني عشان غلط، باك جراوند بالمنظر ده كده. باك جراوند يعني خلفيه اصلا، وشرطه كلر. باك جراوند كلر، لون الخلفيه، تمام.
واكتب. معلش انا بس في حرف انا كتبته غلط، هروح اصلحه. اهو باك جراوند، واعمل شرطه وكلمه كلر، وبعدين هعمل شيفت كاف، واقول له بقى اللون اللي انا عايزه في الخلفيه. انا مثلا عايز في خلفيه الحاجات دي يكون عندي لون، مثلا هقول بلو برضه، يلا اي حاجه. طبعا ده حاجه من عندي، او بلو فايل يعني حاجه مختلفه برضه. واقفل الكود بحرف الكاف. تعالوا نشوف النتيجه كده. بصوا كده معايا اهو، حط لي ايه، حط لي للحاجات دي بس اللي هي كان حجمها كبير لو فاكرين، خلفيه لون موف. طبعا انا بعمل امثله عشان اوريك بس، يعني انا عارف ان الشكل ممكن ما يعجبكش قوي، بس ده مثال عشان بس انت تشوف النتيجه. حط لي بالكود اللي اسمه باك، حط لي بيه الخلفيه اللي كانت لونها موف اللي انتوا كنتوا لسه شايفينها حالا. في مشكله كده؟ طيب في حاجه كمان برضه عايز اقولها. في حاجه كود اسمه فونت ويت. فونت، يعني فونت وشرطه وكلمه ويت. اكيد طبعا ويت مش معناها وزن، ودي معناها تقل الخط. فاكرين كود البولد اللي كنا بناخده في ال HTML؟ انا بقى عايز اخد حاجه شبه كده في ال CSS. انا قلت لكم اصلا قبل كده ان في حاجات احنا مش هنستخدمها على طول بال HTML. في حاجات مش هنستخدمها على طول بال HTML، لما هناخد ال CSS هنتعلمها، هتبقى حاجات افضل بالنسبه لنا. انا مثلا ممكن احدد تقل الخط قد ايه. في ال HTML كنت بقول لك اخرك كلمه بولد، لكن هنا لا، انت ممكن تحدد. انا مثلا ممكن اخلي تقل الخط ده 400. بصوا كده. بصوا انا هغير بس اللون، هخليه له عشان تبقى اللون اللي في الخلفيه اللي ورا واضح كده، خفيف يعني، فتبقوا شايفين النتيجه كويس. تمام. اخلي بالكم ان انا عامل كود البولد هنا اهو. انا عامل بولد، غيرت الرقم، بدل ما يبقى فيه رقم حطيت بولد، لغايه بس ما اوريك حاجه الاول. بصوا كده، تحسوا ان الكلمه تقلت شويه، هي ما اتغيرتش ما كبرتش بس تقلت شويه. الحروف زي ما يكون تقل عليها كده، مشي عليها كمان مره يعني بالطريقه بتاعتنا يعني. تمام. طيب تعالوا بقى نروح هناك تاني كده. طيب خلاص عرفنا كود الفونت ويت. خلي بالك ان انا ممكن اشيل كلمه بولد دي خالص واحط رقم عادي، يعني ممكن مثلا احط 600 او 700، يلا اهو 700 كده. ايه ده بقى؟ ده يتحكم لي في حجم الخط، يعني خلوا لي تقيل قد ايه. بص تعالى نشوف كده هناك اهو. بص كده، خلي بالك هو انت ممكن ما تشوفش ان في فرق قوي، بس لا هو فعلا في فرق عن كمان كود البولد. على فكره ال 700 دي اكتر من البولد. البولد غالبا بيطلع لك 500، ال 700 دي اكبر شويه. تمام. طيب انا بس حبيت اعرفك موضوع الفونت ويت ده. طيب بصوا كده معايا ثواني. انا جيت بس في كود الباراجرافات الكتير ده، انا جيت بس عملت حاجه كده، ربطتهم كلهم ببعض في ديف واحده. عملت ديف كده في اول الباراجرافات، وديف تاني في اخر الباراجرافات. حبيت بس اربطهم ببعض يعني. طبعا انا حر يعني، هي بس فكره بالنسبه لي يعني. تمام. فكره ليها سبب دلوقتي اقوله لك عنها. ورحت جاي هنا بدل ما اكتب باراجراف، بدل ما اكتب باختصار كلمه باراجراف، كتبت كلمه ديف. تمام كده. طيب تعالى ما نتكلم سوا في الكود اللي انا همسحه ده واكتبه تاني. لو انا عايز اضيف صوره في الخلفيه، اعمل كده ازاي؟ عندنا كود اسمه باك جراوند ايمج اهو. باك، معلش بكتب عربي، باك جراوند اهو. باك جراوند ايمج المنظر ده كده. بفتحه وبكتب جواه كود تاني اسمه يو ار ال بالمنظر ده كده اهو. وبعدين بكتب جوه قوس اليو ار ال ده اسم الصوره. انا مثلا عايز اسميها انفينيتي. اسم الصوره طبعا لازم تكون الصوره دي موجوده في الملف بتاعك، خلي بالك لازم تكون موجوده في الملف بتاعك اهو. حلو كده. تعال نروح نشوفها الاول عامله ازاي. اهي ظهرت معانا، طبعا شكلها واحد بس ظهرت معانا بالمنظر ده كده، وراهم كلهم لان انا عملتهم كلهم في كود الديف، عشان كده انا جمعتهم مع بعض في نفس المكان. بس كده اعتقد كده كفايه النهارده عليكم، عشان ما تفرحوش مني يعني. كده كفايه دلوقتي. هو لسه فاضل كام حاجه بس خلاص يعني، كده كفايه. خدت كام كويس يعني المره دي. ان شاء الله نكمل على الصوره المره الجايه ان شاء الله. بالتوفيق يا شباب.